بص يا صاحبي، لو جيت في يوم حسيت انك تعبان من غير ما يكون فيك حاجة، قلبك بيدق بسرعة ودماغك مش عارف توقف تفكير، فغالبا انت مش تعبان، انت قلقان. والقلق ده مش هزار. القلق مش ضعف. في ناس كتير بتفتكر ان القلق ضعف، لا خالص. ده نظام انذار طبيعي في جسمك بيقولك في حاجة غلط. صح. بس المصيبة لما الانذار يفضل شغال طول الوقت حتى وانت نايم. جسمك بيفهم القلق قبل عقلك. اللي يمكن ما تعرفوش ان جسمك بيستقبل القلق قبل ما عقلك يدرك. يعني مثلا تلاقي معدتك بتوجعك، نفسك مكتوم، تحس انك تعبان بدون سبب، وبعدها بيومين تكتشف ان في حاجة مضايقاك وانت مش واخد بالك. اسباب مش دايما واضحة. مش لازم تكون خسران شغل او حبيب علشان تقلق. اوقات بيكون السبب صغير جدا، تراكمات حاجات قديمة او حتى خوف من المستقبل، من شكلك، من فشلك، والدماغ بيفضل يزن. التعامل مع القلق بقى مش كله أدوية. مش لازم تلجأ لحبوب من أول مرة. جرب تمشي يوميا حتى لو ربع ساعة. فعلا يا جماعة والله العظيم المشي يعني دواء وعلاج انتوا مش متخيلين. جرب تكتب اللي مضايقك، جرب تتكلم مع حد مش هيحكم عليك. صدقني الكلام بيخفف الحمل أكتر من أي علاج. رسالة صريحة: أنا مش دكتور، بس أنا واحد زيك. عايزك تعرف إنك مش لوحدك، وإن القلق مش لازم يفضل ساكن فيك. امشي خطوة لقدام وخد نفس وابدأ من تاني.